نبدأ الآن بباترون الرأس. المحيط طبعا 24 غرزة. السطر الأول. ننتقل الآن إلى السطر الثاني. تقسيم السطر الثاني: 4 غرز أمام طبعا من الخلف، وهنا غرزة إضافية، غرزة أمام، غرزة إضافية، غرزة أمام، 16 غرزة إضافية، زائد 4 غرز أمام أيضا من الخلف، يصبح العدد 40 غرزة. هنا تقسيم النموذج كالتالي: هنا من الخلف 4 غرز أمام في كل إبرة، باقي الغرز نضع بينها غرز إضافية. نبدأ الآن بغرزة أمام، غرزة إضافية، نكرر غرزة أمام، غرزة إضافية. بهذا الشكل نكمل القسم الأمامي للرأس. أيضا نكمل هنا الجزء الخلفي. غرزة أمام، غرزة إضافية، يبقى لدينا هنا 4 غرز أمام، 1 2 3 4 نهاية الإبرة. أيضا بداية الإبرة الثانية هنا 4 غرز أمام. طبعا يكون العدد 8 غرز أمام، موضعها في وسط الرقبة من الخلف. نكمل أيضا هنا غرزة أمام، غرزة إضافية، غرزة أمام، غرزة إضافية، غرزة أمام. إذا يصبح إجمالي العدد 40 غرزة. الآن نكمل من السطر الثالث إلى السطر 24 غرز أمام ثابتة. هذا هو الشكل بعد أن أتممنا 24 سطر. الآن السطر 25 سطر اختصار، 3 غرز أمام اختصار، 3 غرز أمام اختصار، ينتهي السطر ب32 غرزة. نبدأ ب3 غرز أمام، 1 2 3. الآن اختصار غرزتين في غرزة واحدة. نكرر 3 غرز أمام، 1 2 3، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. هذا هو نموذج السطر 25. ننتقل إلى السطر 26 أيضا غرزتين أمام اختصار، غرزتين أمام اختصار، ينتهي السطر ب24 غرزة. نبدأ بغرزتين أمام اختصار، غرزتين في غرزة واحدة، غرزتين أمام اختصار. الآن بعد أن حشونا الدمية نكمل السطر 27. نمط السطر 27: غرزة أمام، غرزة اختصار.
السطر 29 اختصارات فقط، ينتهي السطر ب8 غرز. أخيرا هنا بواسطة إبرة الخياطة نجمع الغرز ونغلق الرأس. نبدأ الآن بباترون الشعر. عدد الغرز 15 غرزة. الباترون مؤلف من 6 أسطر، تكرار طبعا. السطر الأول غرزة مغلقة زائد اختصار، غرزتين في غرزة واحدة، زائد 8 غرز أمام، زائد هنا نعود بالسطر تكرار إلى الخلف، ندع 3 غرز من دون حياكة. سوف نبدأ الآن الغرزة الأولى. نغلقها بهذا الشكل. الآن اختصار غرزتين في غرزة واحدة. الآن 8 غرز أمام، 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى لدينا هنا 3 غرز، نتركها من دون حياكة لنعود بالسطر إلى الخلف. نعود بهذا الشكل، نأتي بغرزة، نسحب الخيط إلى الأمام ونعود بالغرزة إلى إبرة اليسار بهذا الشكل. نعود بالسطر الثاني. الآن السطر الثاني مؤلف من 10 غرز زائد غرزتين إضافية، ليعود العدد مرة ثانية إلى 15 غرزة. نبدأ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. الآن هنا إضافة غرزتين. نبدأ هنا بهذا الشكل. إضافة غرزة ثانية. الآن نعود بالسطر الثالث، 9 غرز أمام. هنا السطر الثالث 9 غرز أمام، ومن ثم رجوع. نبدأ بالغرزة الأولى، 2 3 4 5 6 7 8 9.
نعود الآن في السطر الرابع، أيضا تكرار للطريقة السابقة. نأتي بالخيط إلى الأمام، نرجع الغرزة إلى سنارة اليسار، نكمل 9 غرز أمام. طبعا نترك هنا هذه الغرز ثابتة من دون حياكة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. لنعود الآن بالسطر الخامس. السطر الخامس والسادس 15 غرزة، أيضا غرز أمام. نبدأ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. الغرزة الأولى هنا هي غرزة منتصف الرأس. هذا هو منتصف الرأس. نكرر أيضا السطر السادس 15 غرزة. هذا هو المسنن الأول للرأس. طبعا نموذج الشعر مؤلف من 13 مسنن. نكرر بداية من السطر الأول إلى السطر السادس هنا لنحصل على العدد 13. نبدأ الآن بغرزة مغلقة، ومن ثم اختصار غرزتين في غرزة واحدة. الآن 8 غرز أمام. الآن نعود في السطر، نقلب الخيط إلى الأمام ونعود بالسطر 10 غرز زائد غرزتين إضافيتين. السطر الثالث نعود ب9 غرز. أيضا نقلب الخيط إلى الأمام ونعود هنا أيضا بالسطر الرابع ب9 غرز. السطر الخامس 15 غرزة. أيضا السطر السادس 15 غرزة. أيضا نكرر نمط جديد بداية من السطر الأول. هنا انتهى لدينا نموذج الشعر. هذا هو الشكل النهائي. لدينا هنا 13 مسنن. باستخدام إبرة الخياطة نغلق نموذج الشعر من الطرف والأعلى.
ونثبتها على رأس الدمية بهذا الشكل. الآن نموذج الخصل. نبدأ بحياكة 18 غرزة. في الغرزة الرابعة نبدأ بحياكة عمودين. أيضا الغرزة الخامسة نكرر عمودين في كل غرزة لنحصل في النهاية على 30 عمود. هنا انتهينا من الخصلة الأولى. ننهي الخصلة بغرزة في الرأس ونكرر خصلة ثانية أيضا 18 غرزة. انتهينا الآن من حياكة نموذج 3 خصل. نثبتها على الرأس بهذا الشكل. بهذا أعزائي نكون قد وصلنا إلى الجزء الأخير وحصلنا على هذه الدمية الجميلة. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من طريقة الشرح. شكرا لكم على متابعتي ودمتم بخير.